فاش كيهبطوا الفضائيين الارض. النوع الاول. ناري، واش انا كنحلم ولا شنو؟ واش هادو الفضائيين هبطوا الارض؟ السلام عليكم يا سكان الارض، حنا هبطنا الكوكب ديالكم باش نحتلوه ونقتلوكم كاملين. لا ما يمكنش. ماما مالك ولدي حسام، ياك لاباس؟ خلعتيني، اش كاين؟ ماما عندك، شوفي شنو حداك، الفضائيين هبطوا للارض وغادي يقتلونا كاملين وغادي ياكلوا العقول ديالنا، مشينا فيها. غادي ناكلوا لكم العقول ديالكم وغادي نتحكموا فيكم كيف ما بغينا. حسب الاحداثيات اللي كتعطيني هاد الاله كتبين ليا انك انت واحد الطفل ذكي وعندك بزاف المعلومات في راسك، غادي تنفعنا بزاف في الاختبارات ديالنا وفي الدراسات ديالنا على الارض وعلى الانسان. سمعتي؟ اذا غادي نبدا بك انت الاول، غادي نشد لك عقلك، غادي نزيد له شوية الملحة مع sauce algérienne وغادي نقلي مو، عرفتي داكشي غادي يجي بنين. لا عافاك بعدو منا، ما تعاديوناش عافاك. عافاكم، ما تعاديوناش، خذوا اللي بغيتو، بغيتو الفلوس، بغيتو الذهب، اي حاجة خذوها، ما تعاديوناش على العائلة ديالنا عافاكم. ماما خويا حسام مالكم؟ ويلي شتاك الوحش، ناي فضائي. لا يا اختي سلمى سخفات، اختي سلمى نوضي. ويلي بنتي سلمى نوضي بنتي سلمى. ودابا وجدوا راسكم باش نبداو ناكلوكم. انت الاول غادي نبدا بيك. لا النوع الثاني. هي الدبانه دارت لي الطيارة. اجي لامك. شديتك اليوم غادي نعذب امك. حتى كنكون ناعس عاد كتجي انت تشطحي لي في ودني. ها هو امك هاد البساله بلاش. ها هو طوق العذاب دابا. سمعي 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 لامك صوتك. مزكتي الطبلة ديال ودنك غادي نفرقع على امك اليوم. ها بلاش هو واحد اللعيبة يجي. سمعي سمعي. باقا حيه. ليش اليوم عندي لامك التشريح. ليش خليك هنا، خليك هنا. يا بسم الله. صار ما كاين ما يدار، ما كاين ما يدار. نوري امك تبقاي تجي تا كنعس، عاد كتجي تجي تصدعيني. ها ما كتعياش بدك. غنجي سمعي دابا. ها هو امك، ها هو كتنزيه هذا. ما عندك ما يدار، تبقاي مقابلاني انا. دابا نبداو العملية. غادي مزيانه باش نشرحوها بها. يا بسم الله. باش نبداو من الجناح ولا رجلين ولا العينين. اختار شنو بغيتي نحيد لك الاول، جناحك ولا رجليك ولا عينيك. دابا شوفي المحكمة حكمات عليك باش نقدروا نشرحوك، فهمتي؟ النص ديالك غيتحيد، غيبقى النص. دابا اختاري بغيتي هاد النص ولا هاد النص. شتي شنو؟ صافي نبداو لك هاد النص. الو الشاف. لا لا صافي وصلت لكوكب الارض. ودابا فهمني الشاف، ال train دار retard راك عارف. يلا وصلت دابا، وقبيله كنتسالي لي ال solde، داكشي باغي نصوني لك نقول لك ها وصلت. ايوا عاد دزنا الحانوت خدينا شعبية. الله يحفظك الشاف، الله يسهل عليك. وسلم لي على فيجيتا وفريزا. يلا قول لهم صافي وصلت. يلا صافي انا نبدا الخدمة. يلا يلا بسلامه. واو خيص لك الله الا مخلوق فضائي هبط عندنا الارض. مزيانه، بقينا ندخلو تا هو نشرحو. قول لي انت جيتي دير عندنا هنا؟ قلنا لك اصاحبي هبطت باش نحتل الارض وناكل لك عقلك. بغيتي تاكلو هنا ولا emporter؟ نيت اصلا عقلي ما محتاجوش، ما محتاجوش. راه ما بقاش كيبغي يخدم لي بعض المرات، بعض المرات كيبقى يتبلونطا، كيبقى يتبلوكا بوحدو. عدي شنو؟ قول لي انت بعدا واش ما خايفش مني؟ شنو هو نخاف منك؟ حتى ما تتخلعني حتى حاجه. تيقول تشوف ماما كي دايرة كاع ما تقول لي علاش ما كنخافش. عرفتي الوالدة واكثر من اي حاجة تتخلع في الدنيا، تا غاتي كتشدني تتعذبني، تدي لي ديك العصا ديال الفراعنة وكل عشية كتسلخني عصا، عليها بقات كتخلعني حتى حاجه. ولكن انا غنخلعك ما تخافش. بوع انت كيفاش بوع؟ بوع زعما نخلعك وتبقى تغوات وتخلع وكذا، تا عارف داكشي، هذاك الشيء ديال الافلام. حقاش قبل ما نهبط لكوكب الارض كنت تفرجت في دوك الافلام ملي كيهبطوا الفضائيين لعندكم، نتوما كتبقاو هاربين وكتخلعوا وشي كيسخف، ولكن انا شفتك انت ما مسوقش ليا، فهمت زعما واش ما تخلعتيش مني ولا شنو؟ انا كائن فضائي متشرفين، ولكن دخلت عليك بالله واش كاين شي كائن فضائي مداير بحال هكا؟ علاش مالي؟ كي جيتك عادي ممل، وما شفنا ضواء وما شفنا دخان، ما شفنا شي مركبة هابطة من السماء. عندك الدخلة ناشفة صاحبي. نعاود الدخلة من الاول باش تعجبك. يلا سي نشوف. واخا انا عندي لك واحد الدخلة عمر شي واحد شافها اصلا، يلا اخترعتها دابا. ها شوف، ها النزول الى الارض. كي جاتك الدخلة؟ لا صافي نسى شي هاد الدخلة اللي درتها قدام شي واحد غتقتلوها بالضحك. دابا قول لي علاش جيتي هبطتي في دارنا؟ واش خليتي الديور ديال العالم كامل وما بانت لك عاد تهبط فيها؟ مسخوط غتشوفك الوالدة داخل الدار غتقهرك عصا، انت اصلا داخل برجليك هكا مسخن، واصلا هي عاد جفات، والله امك تتعلقك. قول لي اش دخلتي لدارنا؟ حتى انا ما عرفتش راسي كي درت وصلت هنا. انا كنت ناوي ننزل في الطاليان، ساعة كنت دايز من حداكم من هنا، شي بغاش بداو كيشيو على المركبة ديالي بالحجر، صافي ويطيح بيا لهي وانا نجي على رجلي. فين بلاصيتي؟ واش بلاصيتي قدام الدار؟ ما بانت لي حتى شي حاجة تما، ولا بلاصيتي وقع لهي في ال parking. وشوف بغا رجوله، يلا طبي شي دور الفضاء الله يسهل عليك، غنشوفوا الحياة تما الفوق كي دايرة، واش بحال هنا الارض ولا ماشي بحال. وقول لي عندكم شي تيتيز بعدا الفوق ولا والو؟ شوف بغا رجوله، يلا خطفني بداك الطبسيل ويلا نطيروا للفضاء، نخرج يدي من الشرجم وندوزو لمدرستي ندريفتيو تما بداك الطبسيل، ونهزو داك استاذ ال maths نلوحو من الفوق، نهزو حتى الفوق ونطلقوه من الفوق. وهذاك ما سميتوش طبسيل، هذاك سميتو الصحن الطائر، عقل عليه مزيان. واصلا داوه ليا ال dépannage، داوه ليا البوليس، كنت جاي يلا غادي نبلاصي تما وما يوقفوا عليا البوليس، قالوا لي حق عندك الدجاج fumé غادي نديو لك الطوموبيل ال dépannage تدخل ال fourrière. صافي قالوا لي الواق، قلت لهم حنا تما في الفضاء ما عندناش الواق، قلت له انا مخلوق فضائي، قال لي ماشي سوقي، قال لي القانون كيمشي على الجميع. صافي قلت له شنو نقول لك الشاف؟ قلت له صافي الله يسخر. صافي دا لي كلشي وقال لي صافي تجي عندنا ال commissariat ونحققوا معاك. صافي شنو غنصدق؟ اصلا ما خصنيش نضيع مع الوقت، انا عندي خاصني نحتل كوكب الارض، ما عنديش الوقت انا نبقى نقول له علاش الشاف ونعيط للوالد ويعيط الوالد عاوتاني الشاف ديالكم وكذا، فهمتي؟ الوالد عنده المعاف، ولكن قلنا بلا ما ندخلوا في داك الشيء. صافي نفاريوها بيناتنا ساعة وما بغاش تفاريها معاه ساعة. صافي قلت صافي نخلي له مكابه من بعد نحتل بعد القضية الاولى، وديك الساعة عاد ندي ديك المركبة ديالي، فهمتي؟ قول لي واش انت داير هك؟ انا عند بالي الفضائيين مهيبين على هكا، انت مالك اصاحبي مدمدم مالك؟ يا على بنادم كي داير خويا، لا بقيتي هكا ما ديرتي شي حاجة، ما تحت الارض ما ديرتي شي حاجة. انت صاحبي قصاح شوية صاحبي. قول لي شنو هي الخطة اللي موجد باش تاخذ الارض؟ باينة موجد لنا شي سلاح غادي يمحينا كاملين، ياك؟ ولا تهددنا به. قول لي شنو هي الخطة؟ تاعنا سلاح داك الشيء قديم، كان شحال هادي كيهبطوا بالاسلحة والعيبات. شوف دابا انا عندي واحد الخطة، غنلعبوا انا وياك ماتش في ال play، اللي ربح غادي يدي الارض. والله تا مزنان فضائي. انت مصرفق، والله تا مصرفق. دابا عا قول لي دخلت عليك بالله، ها حنا لعبنا ماتش على الارض، شكون اللي غيديها؟ ربحتك انا مثلا في الماتش، يلا شنو عندي؟ عندي الارض، انا الارض ساكن فيها، طلعت لي في راسي، شنو خصني حتى انا نربح شي حاجة؟ لقيتها، لا خسرت صافي دي الكوكب ديالنا، دي كوكب ناميك. صافي تا هذا plan، اصلا قبضت هنا في الارض، خصني نطلع نبدل الجو تما الفوق شوية. يلا هاك شد مانيتك، انا غادي نلعب مانيتي، يلا انا نشعل play. اي هذاك الدحش تنوض عمر لي البوطه اخوات. اجي انت شكون هذا وجهو خضر كي الزعبوله؟ هذا ماما واحد الفضائي هارب ليه، راه عاد وصل لكوكب الارض دابا. خالتي ولدك عنده الحق، هبطت باش نحتل الارض ونجري عليكم نتوما منها، صافي ونديها معايا وامشي. ايوا مرحبا بك ولدي، قصدتي الدار الكبيرة. شوف دخلت عليك بالله تجلس تتعشى، عدي داكشي اللي باغي دير، صافي وليدي، ديك الساعة حتى الارض ودير اللي بغيتي، كاينش مشكل. شوف. ماجي مرحبا بك. مرة اخرى جي جيب العائلة تا هما معاك، تا هما اللي بغاو يحتلوا الارض جيبهم تا هما تعشاو معانا، وهذيك الساعة الف مرحبا. راه حنا دار ديال الجود والكرم. قول لي يا ولدي قبل ما تمشي، قول لي ما ديش معاك هاد حلو في الغيس هذا يمشي يدبر له على شي خدمة تما في الفضاء، راه عيا ما يقلب هنا في الارض والو، تقول ما لقى حتى شي خدمة. النهار وما طال هو مزطي ليا هنا كي الزمان، دوك السداده راه دعقهم ليا. الله يرضي عليك اولدي، عم تكون غالي ديه تما دبرو فاش ما كان يخدم sécurité تما، يشطب اي حاجة. صافي خالتي كوني هانيه، ولدك غيخدم على حسابي. ملي غنكون غادي عافاك كاين عنديه معايا، غنديوه تما الفضاء المختبر، وغيبقاو تما يلقاو فيه ولادنا، غيبقاو يدخلوه يشرحوه، يحيدوا له يدو، يحيدوا له عينيه، يحيدوا له، فهمتي، باش يعرفوا الانسان من هادشي تكون. اصلا خصنا شي انسان تما باش نديرو عليه الاختبارات ديالنا في الفضاء. صافي خالتي كوني هاني. صافي وليدي الله يرضي عليك، ها قول لهم يخلصوا مزيان، غيتهلاو فيه. الله يرضي عليك، ها تا هو دبر لك على خدمة. يلا ها تحزم وكون راجل. بلاتي قول لي يا ولدي ديال اش هاد اللعيبة هادي اللي كنبارك عليها؟ هذيك خالتي غير اللي باركتي عليها في 5 دقائق غادي تفرقع العالم كامل. ولي ها.